Bonjour, alors dans cette séance, on va s'intéresser à la correction de l'exercice numéro 6. Alors, كيف كتشوفوا في هذا l'exercice, عندنا des inégalités ou bien des encadrements ou bien la combinaison ديال deux inégalités. كيف كيبان لكم هنا هذه سميتها inégalité وهذه سميتها inégalité وبيناتهم la jonction, le i. Encore, faire de la situation, on a le O. Voilà, on a encore le I. On a le O. On a un encadrement. On a le مطلوب منا هو écrire sous la forme d'un intervalle ou bien sous la forme d'une réunion d'intervalles les inégalités ou bien l'encadrement dans chaque cas. Alors, on va recommencer. Donc, le premier cas. Donc ici, le premier cas déjà, donc A. Donc, parce que tu as une situation à l'échelle, donc on dit moins 5 est inférieur ou égal à X, c'est-à-dire X compris entre moins 5 et moins 3. Donc, أول حاجة كنمشي ندير هو نشد هاد لي بورن هادو, ce sont les bornes de l'encadrement. Donc, si moins 5 et moins 3, j'essaye maintenant de lire et qu'est-ce qu'il y a exactement ici. Est-ce qu'il y a strictement? Donc, on a deux cas. Wesh عندي strictement, soit strictement supérieur ou là strictement inférieur, ou là عندي ou égal. C'est-à-dire wesh عندي هاد les symboles على هاد الشكل ولا عندي les symboles على هاد الشكل. Donc, faire le cas, deuxième cas. Donc, كيف كتشوفوا هنا عندنا ou égal, عندنا deuxième cas. فاش كتكون عندي deuxième cas في هاد لو كا هادي خاص ضروري هاد لي فالور ندخلهم للانترفال, يعني ندخلهم للانترفال c'est-à-dire quoi, c'est-à-dire غادي ندير الانترفال هنا فيرمي بحال هكا من هاد لي دو كوتي, وغادي نقول بما ان عندي هنا x غادي نقول عندي x appartient à cet intervalle. Alors on passe maintenant au deuxième cas. Alors في deuxième cas عندي عندي combinaison de deux intervalles كيف كيبان لكم هنا عندي b. Donc je vais écrire donc b x strictement inférieur à 7 ou x strictement supérieur à 10. Alors faire de la situation عندي deux inégalités وبيناتهم le o. Donc انا نعطيكم واحد لاستوس دونك كيفاش تتعاملوا مع هاد الاي وهاد لو او. دونك ديجا شفنا في لا ديفينيسيون الا بغينا نرجعوا ان بو لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون voyons لا ديفينيسيون هو هذا. فوالا هذا هو لا ديفينيسيون. دونك كيف كيبان لكم هنا لا ديفينيسيون عندي دو تيب ديال لا مانيبيلاسيون على لي انترفال. دونك غادي نحطها هنا بليزو نخليها هنا. دونك فوالا دونك هنا عندنا دو مانيبيلاسيون على هاد لي انترفال. سواء كنتكلم على الانترسيكسيون, امتى كنتكلم على الانترسيكسيون فاش تكون عندي لو اي دونك لا جونكسيون, وكنتكلم على لا réunion. Donc la réunion تنتكلم عليها lorsque on a dans une combinaison le ou, donc le ou, la disjonction. Donc انا نعطيكم واحد لاستوس باش تعقلوا عليها. دونك بلا ما تصدعوا راسكم معها. دونك فاش تيكون عندي ou, je vais essayer de prendre هاد la lettre هذا, je vais l'agrandir, je vais essayer de l'agrandir. دونك غتولي عندي بحال هكا كيف كيبان لكم فاش تيكون عندي او كندير union. دونك premier intervalle deuxième intervalle. وفي هاد لا سيتوياسيون بيسكو عندي inférieur كيفاش كنقرا هاد لي زينيغاليتي كنحولهم لي انترفال. اول حاجه كنشوف واش عندي inférieur ولا supérieur. عندي inférieur كنبدا من موال انفيني حتى لهداك العدد, عندي supérieur كنمشي من هاد العدد حتى لبليس انفيني. هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم. دونك essayons de faire rapidement هاد لي سيتوياسيون. دونك هنا ما طالبينش منا لا ريبريزونطاسيون سور ان droite gratuit, ممكن نديرو في البويو, ولكن
هنا il suffit de juste de lire اش عندنا من symbole. إلا عندي هاد لو symbole هذا strictement إلا عندي غير inférieur بلا ما نقلب واش strictement ولا او égal. دونك إلا نشوف هاد لو symbole ديال inférieur خاصني نبدا من موال انفيني وكنمشي حتى لين حتى هذاك العدد اللي كاين. دونك هاد العدد اللي كاين في هاد لا سيتوياسيون هنا هو 7. من بعد كنسول راسي واش عندي ستريكتومون ولا او ايغال، يعني واش كاين هنا في هاد لا سيتوياسيون ولا هاد لا سيتوياسيون اللي ديجا تكلمنا عليها. دونك جيسيي داباريت هادشي اللي كنا ديجا كتبناه. دونك فوالا واش عندي لا سيتوياسيون الاولى ولا لا سيتوياسيون الثانيه. كيف كيبان لكم هنا عندي ستريكتومون، الا كان ستريكتومون خصني نخرج هاد لا فالور من الانترفال. دونك عندي يونيون فوالا اكس بيسكو عندي سوبيريور يعني غنمشي حتى لبلس انفيني وغنمشي من 10 حتى لبلس انفيني، ولكن ا كونديسيون il faut exclure هاد لا فالور 10 من الانترفال. فوالا فينالمون هذا هو الانترفال غيكون على هاد الشكل. فوالا هذا هو هذه هي لا سيتوياسيون. ولكن هنا غادي نشوف واش عندي واحد الفراغ بيناتهم ولا لا. حك خاصني سامبليفي. دونك واش كاينه لا بوسيبيليتي بور سامبليفي هاد لي كريتير ولا نو. دونك الا كانت لا بوسيبيليتي فوقاش كتكون عندي لا بوسيبيليتي بور سامبليفي فاش ما تيكونش عندي فراغ. يعني il faut tout simplement juste comparer هاد لي دو نومبر. كنشوف هنا عندي من موال انفيني حتى ل 7. دونك كوم فويي هنا من موال انفيني حتى ل 7 هنا غنمشي من 10 حتى لبلس انفيني. دونك كيبان لكم بلي هنا عندي واحد الفراغ هذا. دونك كاين واحد الفراغ. دونك هادشي علاش الانترفال غيبقى على هاد الشكل. اون نو با با سامبليفي سيت كريتير. فوالا هادي هي ليكيفالونس ان انترفال ديال في لو كا بي. دونك passons au cas suivant. Donc في le cas suivant عندي C. On va essayer donc de traduire la combinaison de deux inégalités en intervalle. Donc essayons rapidement de travailler sur le cas. Donc ici nous avons C, x supérieur ou égal à 0 et x inférieur ou égal à 7,5. Voilà, on a un supérieur. Donc puisque عندي supérieur غادي نمشي من صفر حتى لبلس انفيني. دونك فوالا اول حاجه غادي نديرها هي دابور انا عندي هاد لو اي هادي نبداو بها هي الاولى باش كنتلاقى مع هاد لو اي. دونك انا قلت لكم عندنا دو كا، سواء يكون عندي او. دونك الا عندي او كناخذ هاد الحرف هذا يعني كنغوبلاسي ب يونيون، ولا عندي الحرف الثاني هو او تي دونك اي. Donc la jonction, il a dit la jonction qu'on remplace par l'intersection. يعني غنمشي directement remplacer l'intersection وغادي نخدم على chaque intervalle. Donc نبداو بالبروميي انترفال. Donc البروميي انترفال غنمشي من غنمشي من الصفر حتى لبلس انفيني. علاش؟ لان عندي سوبيريور. دونك فاش يكون عندي سوبيريور كنمشي حتى لبلس انفيني، و كوتي دو بلس انفيني توجور الانترفال تيكون اوفير. دونك فوالا من غادي نمشي من الزيرو. بيسكو عندي او ايغال. دونك فاش كتكون عندك او ايغال خاصك تدخل هاد لا فالور اللي كاينه هنايا تدخلها للانترفال، يعني هاد الكروشي خاصها تكون صاده جهه الانترفال. فوالا دابا هنا غادي نشوف غادي نحاولوا نقراو هاد لا سيتوياسيون اللي عندنا هنا. اول حاجه قلت لكم كنشوف واش عندي سوبيريور ولا انفيريور. عندي انفيريور كنبدا من موال انفيني حتى لهداك العدد اللي كاين اون كيسيون كندير بيناتهم بوين فيرغيل 7,5. Puis, donc à côté de moins l'infini ou plus infini, toujours l'intervalle تيكون donc ouvert بحال هكا. من بعد كنمشي نشوف واش عندي او ايغال ولا عندي ستريكتومون. عندك او ايغال دونك دخل هاد لا فالور لانترفال. فوالا ليكيفالونس دونك ديال هاد لي كريتير هادي. ومن بعد اش كندير كنحاول نشوف الانترسيكسيون. حيت الانترسيكسيون ما كيبقاش انترسيكسيون، سوا غادي يعطيني ان سول انترفال ou bien donc l'ensemble vide. Donc غادي نشوف sur une droite gradue. Donc j'essaie d'assurer donc les deux intervalles. D'abord غادي نكلاسيفي هاد لي نومبر اللي عندي. دونك عندي 0 بلس انفيني موال انفيني 7,5. alors quelle est la plus petite valeur؟ donc si موال انفيني كنحطها هنا
moins l'infini. Puis غادي ندير 0. Puis غادي ندير 7,5 de façon approximative. هنا كتكون de façon approximative plus infini. من بعد on va essayer donc d'assurer هاد les deux intervalles. غادي نمشي من 0 حتى plus infini. Voilà فين هو 0. Voilà هذا هو 0. غادي نمشي من 0 حتى plus infini. C'est comme ça qu'il faut faire. Après, donc j'essaie d'assurer l'intervalle suivant, donc deuxième intervalle. غادي نمشي من moins l'infini حتى 7,5. Voilà, de là jusqu'ici. وفين تقاطعوا هاد les deux intervalles كيف كيبان لكم تقاطعوا في donc في هاد ليسباسمون هذا donc entre 0 et 7,5. هنا كتجي الأهمية ديال l'importance ديال لي كروشي. donc d'abord خصنا نوضع هاد لي كروشي donc à côté de 0 خصنا نهبط هاد لو سامبول هذا كيف ما هو غادي نوضعو encore هنا. فوالا هاد لو سامبول هذا هاد الكروشي هادي كاين هاد الكروشي على هاد الشكل خصني نوضعها على هاد الشكل دونك والانترسيكسيون تيكون هنا بيناتهم تيكون في هاد لو بوين اللي درت هنا. دونك اونكور عندي 7,5. شوفوا حتى لا مانيير بو اكريغ لي زانترفال دونك كاين اللي كيدير انترفال بحال هكا تيدير واحد لا فالور هكا دونك 7,5 وكيجي كيبعد منها هذا كيدخل هاد الكروشي كيديرها هنا. دونك لا كتابه خاطئه هادي. دونك خاص ضروري il faut que هاد لاكروشي دوز ليا من هاد لو بوين هادي يعني غادي ندير هكا. دونك كيف كتشوفوا هادي كروشي فيرمون تكون على هاد الشكل. دونك ومن بعد كنكتب الانترفال دونك لانترسيكسيون ليكيفالونس ديال هاد الانترفال راه هو دونك ليكيفالونس ديالو هو دونك فينالمون غادي نحصل على هاد الانترفال هذا دونك de 0 jusqu'à 7,5. voilà هذا هو فينالمون الانترفال اون كيستيون. بقى لينا دابا ندوزو لي زوتر انترفال. غادي نوقف هاد لا فيديو باش ما يكونش طويل عليكم ومن بعد غادي on va continuer donc les situations suivantes donc D, E et F dans la prochaine vidéo.